السلام عليكم. عندك كوكاو ينباع في la première fois نشوف كوكاو مدود هذيك. Regardez-moi ça. كوكاو فيه الدود ينباع normal. Voilà. دايرين الملح هايو يبيعو فيه. ها كوكاو. Voilà شوف ها بلا كيما هاكا يبيع لك كوكاو. Aucun contrôle, rien. ماشي حبة ولا قاعد تشري شا. Jamais شتي كوكاو مدود، c'est la première fois في حياتي. ديري له الملح، شوف هاو الملح، شوف ملحيناه يبيعو فيه à des prix exorbitants كيما قالك واحد. بكري كنا ناكلو كوكاو 4 دورو يعمر لك طبسي، كوكاو أحمر بيض من الداخل. شوف شوف الناس على خاطر الدراهم، شوف ميخافوش ربي هذا يا. شوف شوف.